يا صباح السعادة، يا صباح كل حاجة حلوة على عيونكم يا أحلى أخوات في الدنيا. عاملين إيه يا رب؟ دايما تكونوا بخير وفي أحسن حال يا رب. أول حاجة بقى نبدأ بيها كده نبخر المطبخ والشقة بتاعتنا كده علشان يحصل بركة كده في البيت، ونشغل الراديو على إذاعة القرآن وحطوا لايك لعصوم القمر. تعالوا بقى شوفوا المشتريات اللي أنا اشتريتها من السوق، أقول لكم كل حاجة. وهنعمل بقى المسقعة الدايت بطريقة حلوة قوي في الإير فراير. كملوا معايا الفيديو للآخر عشان في حاجات حلوة قوي هتعجبكم بإذن الله. هنعمل بقى البطاطس في الاير فراير، وهنشوف البتنجان السكر ده في الاير فراير. تعالوا بقى اقول لكم اسعار الخضار بتاعنا. جبت البطاطا الكيلو ب10 جنيه مالي السوق دلوقتي، وجبت البتنجان السكر ده الكيلو برضو ب10 جنيه. جبت كيلو بتنجان، جبت 3 كيلو بطاطا عشان اشوها لهم النهارده برضو في الاير فراير. جبت نص كيلو فلفل حراق كده. الفلفل كان بكام؟ لا كان ب12 جنيه. جبت نص كيلو ب6 جنيه. البطاطس بقى ب24 جنيه الكيلو. البطاطس ليه كده انا مش عارفه، ربنا يرحمنا برحمته. والطماطم هكذا، كيلو ب15 جنيه. جبت 2 كيلو ب30 جنيه. يعني النهارده المسقعه هتكلفنا شيء وشويات. والخيار جبت الكيلو ب22، جبت نص كيلو ب11 جنيه، كفايه قوي نص كيلو. وجبت بقى نص مكرونه كده اعملها مع المسقعه، اعمل لهم شويه مكرونه كده بصلصه جنب المسقعه الدايت الحلوه دي اللي هتبقى من غير زيت خالص. يلا بقى كملوا الفيديو للاخر بالله عليكم كده، الله يكبر بخاطركم، وحطوا لي لايك حلو عشان بيفرق معايا. وتعالوا بقى اول حاجه نبدا بيها البتنجان بتاعي، طبعا غسلاه كويس. هقشر بقى البتنجان كده، حته من الجنب ده وحته من الجنب ده، بس ما بقشرش البتنجان بتاعي كله. وهبدا بقى اقطعه بالسمك اللي انتوا شايفينه ده، ولا تخين قوي ولا رفيع قوي. عايزه اقول لكم بقى ان احنا هنعمله في الاير فراير وهيطلع احلى واطعم من ان احنا ما بنعمله في الزيت. بجد طلع الاير فراير ده حاجه مهمه جدا في البيت، بجد والله يعني اختراع رهيب. عايزه اقول لكم اني طالع مش شارب زيت خالص، طالع ما فيهوش ريحه الزيت، طعمه حلو قوي وخطير. هننزل عليه برشه ملح كده ونسيبه بقى شويه. وتعالوا بقى نقطع البطاطس بتاعتنا. قشرت كيلو البطاطس اللي احنا جايبينه ب 24 جنيه، هقطعه النهارده مكعبات زي ما انتم شايفين علشان نعملها هي كمان في الاير فراير. هقول لكم بقى طبعا هنظبط الوقت ازاي. البطاطس هتاخد مننا وقت قد ايه في الاير فراير، البتنجان هياخد مننا قد ايه، وهنعمل البطاطا ان شاء الله في الاير فراير. بس هنزلها لكم في فيديو لوحده باذن الله عشان ما اطولش عليكم. في حاجات حلوه قوي ومعلومات حلوه قوي عن الاير فراير عشان ناس كتير سالتني عنه. كملوا معايا الفيديو للاخر وشيروه بقى لكل اصحابكم. هنا غسلت البطاطس بتاعتي وصفيتها، سبتها تتصفى خالص. هبدا بقى احطها في الاير فراير بتاعي. الورق الزبده اللي انا قلت لكم عليه، ويستحسن لو عندك خرامه تخرميه، بس انا لسه ما جبتش خرامه. الغلطه بقى اللي انا عملتها ان انا حطيت البطاطس كده على طول، لان دي كانت اول تجربه ليا. حطيتها في الورق الزبده الاول ورشيت عليها زيت. المهم ان المفروض ان احنا اول ما نحط الورق الزبده نرش رشه زيت كده من تحت، وبعد كده نفرد عليها البطاطس، وبعد كده نرش بخيتين زيت كده على البطاطس عشان ما تلزقش. هنا بقى دوست على البرنامج الاول. اول حاجه ادوس على برنامج البطاطس، وبعد كده ادوس على ستارت. هنا بقى بتحصل عمليه التسخين، يعني انا اول ما بشغل ادوس ستارت الاير فراير بتاعي بيبدا يسخن لوحده، وبعد كده هو بقى تلقائي بيظبط المده. اللي يعني انا اخترت برنامج البطاطس، هو بقى بيظبط الوقت يعني بمعرفته. يعني هو اوتوماتيك كده. البرنامج البطاطس بياخد مثلا نص ساعه، وبيظبط درجه الحراره تلقائي 200 درجه. يعني هو لوحده كده. في اير فراير بقى بيظبط كده، وفي انواع تانية لا، انا بتاعي بيظبط الوقت لوحده. وهنا كنت فتحت الدرج عشان ابص على البطاطس بتاعتي، وهنا درجه الحراره كنت بوريها لكم 200 درجه، وهنا كان عدى من الوقت يعني مفيش 3 دقايق. وهنا بقى بوريكم ان الجناب، عشان في ناس سالتني الجناب بتسخن ولا لا. ده طبيعي ان الجنب بتاع الاير فراير يسخن، السخونيه الطبيعيه بتاعتنا. وهنا بقى كان الاير فراير بتاعي اداني صفاره ان انا اقلب البطاطس بتاعتي. يعني هو بيديكي صفاره كده لما يحس ان الاكل قرب يستوي، بيديكي صفاره كده زي صفاره عشان يقول لك قلبي الاكل وشوفيه. فبالتالي انا فتحت عليه. هنا بقى كان عدى بالظبط من الوقت 10 دقايق بالظبط. البطاطس بتاعتنا كانت استوت زي ما انتم شايفين، اللون الذهبي الحلو ده. عايزه اقول لكم ان هي طالعه واخده اللون الذهبي. اللي قالوا البطاطس ما بتتحمرش في الاير فراير بتطلع مش حلوه، لا بالعكس، طالعه مقرمشه وجميله. وهنا ما نسيتش ارش رشه زيت في ورقه الزبده بتاعتي. وهنزل بقى بالبطاطس، بقيه البطاطس، وارش عليها برده رشه زيت. وهنا هبدا بقى اشغل الاير فراير تاني. وتعالوا بقى نبدا نعمل الصلصه بتاعتنا بتاعت المسقعه الخطيره. عقبال ما البطاطس الجزء التاني يكون استوى، هنزلت بقى بشويه زيت على نص راس توم كده مفرومه، وابدا اشوحهم.
عشان نعمل احلى صلصه بقى للمسقعه. مين بيعشق المسقعه زي كده؟ بجد اكله حلوه قوي وكانت اقتصاديه، بس بعد اللي حصل فينا ده ما بقتش اقتصاديه خالص. بصوا بقى هنا بوريكم علبه الهريسه بتاعتي دي اللي ما بستغناش عنها زي ما قلت لكم كده، بحطها في كل حاجه. حطيت بقى معلقه حلوه كده بتدي طعم ولون حلو قوي للمسقعه بتاعتنا. عايزه اقول لكم جربوها تعجبكم باذن الله. هنا نزلت بالطماطم بتاعتي، وهنزل بقى بالملح والكمون وشويه السكر وبس كده، وهتكون الصلصه بتاعتنا جاهزه. تعالوا بقى نشوف البطاطس بتاعتنا. هنا بقى كنت فتحت عليها، بصوا هنا بقى ايه، ما فاتش من الوقت يعني كام دقيقه كده، وقلت احط بقى ايه الفلفل يتحمر مع البطاطس بتاعتنا. وبصوا خدوا اللون الذهبي اهو، بس ما خدش، ما فيش 5 دقايق وكانت خدت اللون الحلو ده. عايزه اقول لكم ان الفلفل طالع حلو قوي ومتحمر، البطاطس كانت لسه شويه. هطلع بقى الفلفل كده واسيب بقيه البطاطس، هقلبها بقى وهسيبها تاخد بقى ايه بقيه التحمير، او حطيت كام قرن تاني. هنا بقى كنت بوريكم الوقت، بصوا بقى طلعت خلاص زي التانية بالظبط، خدت يا دوبك 10 دقايق. تعالوا بقى اسمعكم صوت القرمشه بتاعت البطاطس، اسمعكم صوت الخروشه. بصوا سامعين كريسبي ازاي؟ زي ما سمعتوا بقى صوت البطاطس مقرمشه جدا، وكان طعمها حلو جدا جدا جدا، ما كنتش متوقعه ان هي هتطلع حلوه كده. هنا بقى ارص بقى البتنجان بتاعي. هنا جت بقى مرحله البتنجان الحاسمه اللي كان نفسي اشوف هيطلع حلو ولا لا. هتشوفوا معايا كده دلوقتي. بصوا هنا بقى كنت بظبط البرنامج بتاعي، اخترت البتنجان طبعا، وبعد كده دوست ستارت. انا غلطت الاول دوست على برنامج البطاطس، وبعد كده رجعت تاني دوست على برنامج البتنجان، وهو زي ما قلت لكم تلقائي بيظبط الوقت. اتظبطوا على 200 درجه برضو، وزي زي ما انتم شايفين كده. بصوا البتنجان خد اللون الذهبي كده. طبعا احنا بنفتح عليه كل 5 دقايق كده، وهو طبعا بيديكي صفاره عشان تقلبيه، يعني هو بيديكي زي صفاره انذار كده يفكرك ان انت تخشي تفتحي الدرج وتبصي عليه. وطبعا لما بتفتحي الدرج بتقفلي تاني بيكمل البرنامج بتاعه عادي خالص. بصوا بقى هنا كان خلاص. بصوا لون البتنجان، انا ما كنتش متوقعه ان هو هيطلع باللون ده. عايزه اقول لكم ان البتنجان بياخد زياده في الرش زيت اكتر من البطاطس عشان يطلع معاكم باللون الحلو ده. يعني انا البطاطس حطيت عليها رشه زيت، البتنجان حطيت عليه رشتين زيت عشان يطلع معاكم بنفس الطعم ونفس اللي احنا بنقليه في الزيت بالظبط. شوفوا بقى احنا كنا بنستخدم، انا كنت بستخدم في المسقعه دي نص ازازه زيت، والله نص ازازه بالظبط عشان اعمل المسقعه. هنا وفرنا زيت ودايت طبعا واكل صحي، هناكل مسقعه دايت ووفرنا الزيت، وحاجه حلوه وصحيه وجميله بجد والله. هنا زي ما اوريكم هي بدات اهي، اول ما بشغل البرنامج هي بتسخن وبعد كده بتظبط الوقت مع نفسها. وهنا بقى الجزء التاني من البتنجان حبيت احط طبقتين زي ما انتوا شفتوا كده. قلت اجرب اشوف الطبقتين هيستووا مع بعض ولا لا. فعلا استوت الطبقتين على بعض، خدت لون من فوق، وببدا اقلب الناحيه التانية عشان ياخد لون زي ما انتوا شايفين. يعني بجد مساحتها حلوه قوي ما شاء الله ما شاء الله. وسوت معايا البتنجان كيلو بتنجان في درجين، يعتبر مرتين كنت سويت البتنجان، والبطاطس هكذا على مرتين كانت استوت وخدت اللون الذهبي زي ما انتم شايفين، وطالع شكله تحفه وخطير بجد. انا مش هعمل المسقعه غير في الاير فراير بعد كده، انا عمري ما هحمرها في الزيت تاني بجد بعد ما شفتها ودقتها، وما كنتش متوقعه ان هي تطلع حلوه كده، مع ان ناس كتير قوي كانوا بيقولوا البتنجان طالع مش حلو البطاطس مش حلوه. لا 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 بالعكس بجد طالع حلو قوي. هنا بقى شلت الورقه خلاص لان انا مش محتاجاها خلاص. سويت المسقعه بتاعتي وحملت البطاطس وعملت الفلفل، وزي ما انتم شايفين الطبق طالع شكله خطير ومفيش زيت خالص، حاجه كده بجد يعني صحيه جدا جدا. هبدا بقى ارص الصلصه بتاعتي كانت اتسبكت، هحطها بقى في الطاجن بتاعي كده، وهبدا بقى انزل بالمسقعه الحلوه بتاعتي اللي احنا عملناها من غير زيت خالص، بجد صحيه وجميله. وطبعا لو ليكوا اي سؤال عن الاير فراير او اي استفسار انا تحت امركم، اسالوني وانا هرد عليه كل تعليقاتكم باذن الله. طبعا انا بشوف كل تعليق وبرد على تعليق. وان شاء الله بقى هنعمل وصفات كتيره قوي باذن الله. انتظروا الفيديوهات الجايه في الاير فراير، هعمل لكم وصفات حلوه قوي، وهنجرب البانيه وهنجرب الفراخ في الاير فراير، وهنعمل كل حاجه انتوا تطلبوها، انا عنيا ليكم. اكتبوا لي بس التعليق اللي انتوا عايزينه واي استفسار وانا تحت امركم. هاخد بقى المسقعه بتاعتي احطها في الفرن.
هنا بقى كنت هعمل البطاطا. البطاطا ان شاء الله هنزلها لكم ان شاء الله في فيديو لوحده، عشان ما اطولش عليكم، هنزلها لكم باذن الله بعد ده على طول. هنا كنت بوريكم ان انا حطيت ورقه زبده تانية خالص غير التانية اللي كان فيها زيت. طبعا مش هحط زيت ولا احط اي حاجه، هرص البطاطا بتاعتي. عايزه اقول لكم ان انا سويت جزء في الاير فراير وجزء في الفرن. بجد الاير فراير طلع اسرع من الفرن بكتير بكتير بكتير. هنا بقى اوريكم ان درجه الحراره ظبطتها برضو على 200 درجه. شكل الحاجات الصلبه اللي هي زي البطاطس، البتنجان، البطاطا بتاخد 200 درجه مئويه، يعني بتاخد درجه عاليه عشان تستوي. هنا بقى طاجن المسقعه بتاعنا كان طلع من الفرن. بصوا عايزه اقول لكم انه طعمه خطير بجد. وطبعا اللي مش عنده اير فراير ممكن يعملها في الفرن، بجد برضه هتطلع بنفس النتيجه وهتطلع حلوه قوي. هنا بقى كنت عملت المكرونه بتاعتي وقطعت شويه خيار كده بحبه مع المسقعه. بجد الاكل النهارده كان صحي وحلو قوي من غير زيت. انا عايزه اقول لكم ان الزيت بيتعبني جدا بجد. لما دقت المسقعه دي بجد حسيتها ان هي خطيره كده، خفيفه، حاجه خفيفه مش تقيله. وطبعا لو ليكم اي استفسار عن الاير فراير زي ما قلت لكم اكتبوا لي في التعليقات وانا هرد عليكم باذن الله. وانتظروني في فيديوهات تانية ووصفات تانية ان شاء الله في الاير فراير. هتبقى حاجات حلوه قوي ان شاء الله الفيديوهات الجايه باذن الله. ما تنسوش تحطوا اللايك، ما تنسوش تكتبوا لي كومنت قمر كده زيكم. عاصم بيقول لكم حطوا لايك اهو. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير. هتوحشوني احلى اخوات في الدنيا. باي باي.